هذه الأعلام والحروف الإنجليزية في البحر، في الطيران ما يستخدمون حروف عادية، فحطينا مع كلمات يعني زي هذه ألفا برافو، هذا A B C تشارلي، أساس ما يصير لخبطة خاصة في البحر وفي الطيران. فكل حرف حاطين عليه اسم، هذا معروف دوليا، تعتبر اللي هو الانترناشنال فلاكس مع العلم حقها. طبعا الأعلام فوق، كل حرف مع علم يستخدمونه.